يلا جمعي مراودك ونوضي تصايبي لولادك الكيكه. ها انت اخوتي، ها الكيكه. اوه ما شاء الله عليا وخلاص. اوه كي جات مشكلطه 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 مشكلطه. عرفتي مع دهنت ال moule بالكاكاو ودرت فيها الشوكولاط من الداخل، شو كي جات. هذا كتسحب لكم محروقه. يلا نقطعوا الكيكه، يا بسم الله. نشوفوا الكيكه كيفاش جات. يلا انا خليت الكيكه تبردات وقطعتها في الكوزينه. اوب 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 اوب. ما شاء الله عليا، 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 والسرورات عليا. ها انت اخيتي، شوف كي جات مشكلطه وما جاتش ناشفه. يلا نوضي صايبي لولادك الكيكه. السلام عليكم. غناخذ 4 البيضات، شوية الملحة، ونطربوهم مزيان، وغنديرو 2 sachets ديال ال vanille اولا شوية ديال ال vanille، معلقه صغيره، كاس ديال سنيده، وغطربو مزيان مزيان مزيان. انا ما نسيت ال vanille، ما درتهاش من الاول. منين تيطرب البيض مزيان مع سنيده، تنزيد كاس لاروب ديال الزيت شوية بشويه، وكاس ديال دانون اولا كاس الحليب اولا كاس ديال القشطه، 2 كيسان ديال الطحين. الكاس الاول مشى، الكاس الثاني هو جا، 2 خمارات، وغندير 2 معالق ديال الكاكاو ولا 3 sachets ديال الكاكاو. يلا غرب ليهم. عرفتي علاش غربلت؟ خاصك تغرب ليهم، تغرب ليهم وعاود غرب ليهم باش تجي الكيكه مفشفشه. وعاد دابا البرد تيبقى داكشي مكور، الخماره والكاكاو تيكونوا مكركبين، ضروري ما تغرب ليهم الكبيده. تتبقاي تزيدي شوية بشوية داك النواشف حتى تيتجانس مزيان. بغيتي تحيدي ال batteur حيديه، بغيتي ديري spatula ولا ديري الطراب اليدوي انت واللي عجبك الكويده. صافي هنا تنزيد شوية بشوية باش ما نديرش العجاجه، وتنقص ال vitesse ديال ال batteur عفوا. صافي هنا من نسالي الكمية كاملة، حيدت ال batteur وغنزيد شوية ديال الشوكولاط. بغيتي تزيدي الشوكولاط، بغيتي تزيدي الزبيب، بغيتي تزيدي الكركاع، اللي بغيتي تزيدي زيدي. انا بغيتها تجيني مشكلطه مشكلطه مشكلطه. انا عندي les pépites chocolat، درت les pépites chocolat. بغيتي ديري الشوكولاط اللي عندك ديري. هنا معلقه ديال الخل وتتخلطي مزيان باش تجيك مفشفشه وتبقى عندك حتى اسبوع هاد الكيكه اختي في الثلاجة. ال moule مسح دهنتو بالزبده ودرت ليه الكاكاو. ما ديروش الدقيق حيت الدقيق غتجي شهبه، غتجي من برا بيضة، غتجي حتى علاقة. صافي من بعد ما خويتها في ال moule غندير واحد l'astuce ديال نهزها نخبطها باش يخرج داك الهواء. صراحة الله ما عرفتش علاش غادي علاش تتخبط. وانا عندي مربع ديال الشكلاط هو اللي غادي ندوب باش غندير. ها انت اخويتي انا حطيتها تبرد. oh là là، la sauce chocolat درت فيها مربع كبير ديال الشوكولاط. نتوما ديروا الشوكولاط اللي عندكم. درت فيها شوية ديال الزبدة مع bain-marie ذوبتها مزيان، ونديروا كاس ديال الحليب اولا la crème، اولا انا درت غير دانون. صافي وهانتي الكويده ديالي، ولا ما بغيتيش تهلاي في وليداتك. هانتي ايوا خويتي كي جيتك، هانتي تبارك الله عليا وخلاص.